السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة مطبخ أمينة. اليوم إن شاء الله نشارك معكم كيكة ديال الحامض اللي كتجي رائعة جدا، كتجي بالنكهة ديال الحامض. صراحة راه كتجي روعة جدا بمقادير جد بسيطة، وكذلك طريقة جد سهلة، ومعها كذلك واحد لاصوص اللي كتجي هكذا من الفوق ديالها كتجي روعة جدا. واهم حاجة انها كذلك بمقادير جد بسيطة وبدون حليب. صراحة هاد الكيك وكذلك مع هاد لاصوص هذا صراحة راه كيجي رائع جدا. بقاو معايا نشوفوا المقادير وطريقة التحضير على بركة الله، ونبداو بالمقادير والطريقة في نفس الوقت. أول حاجة كناخدو إناء كنوضعو فيه 3 ديال البيضات، يكون الحجم ديالهم يعني متوسط. إلا عندكم بيض صغير بزاف غديروا 4 ديال البيضات. ثم كنضيفوا لهم واحد الرشيشة ديال الملح، هكذا غير واحد القبيصة ديال الملح. ثم كنبداو اننا كنضربوا داك البيض جيدا. انا هنا استعملت فقط الخلاط اليدوي، نتوما يمكن لكم تستعملوا الخلاط الكهربائي او الميكسور. طحنوا في هذا البيض هذا يعني ولا تخلطوا به هذا البيض حتى يولي يعني حتى يتخلط جيدا. ثم كنضيفوا كاس ديال العنبه ديال سكر سنيده اولا سكر هشيم، ما يعادل 2 كيسان صغار ديال السكر اولا يعني سكر سنيده اولا سكر خشن. ثم كنبداو اننا كنضربوا هذاك البيض مع السكر حتى كنحسوا بداك السكر انه داب تماما في داك البيض. ثم كنضيفوا كذلك كاس ديال العنبه ديال الزيت ناقص هكذا واحد معلقه كبيره ديال الزيت، يعني ما يكونش عامر، يكون هكذا ناقص واحد معلقه كبيره. ثم كنضيفوا هكذا تدريجيا وحنا كنخلطوا يعني يعني بحال الشكل ديال المايونيز، يعني حتى كنكملوا داك الكاس ديال الزيت. ثم كنضيفوا هكذا واحد نص معلقه صغيره ديال القشره ديال الحامض، يعني هكذا واحد القشره ديال الحامضه. ثم كنخلطوا جيدا وكنضيفوا كاس ديال الياغورت بالنكهه ديال الفاني. نتوما يمكن لكم ديروا اي نكهه كتفضلوها اولا كتبغيوها، يعني يمكن لكم تعوضوا الكاس ديال الياغورت بنكهه الفاني بالنكهه ديال الموز اولا بياغورت طبيعي، يعني كيبقى لكم على حسب الذوق ديالكم بطبيعه الحال. ولكن يعني هاد الياغورت ديال الفاني صراحه كيزيد واحد النكهه اللي هي زوينه للكيك ديالنا. ثم كنضيفوا كاس ديال العصير ديال الحامض، كاس صغير ديال العصير ديال الحامض ما يعادل نصف كاس ديال العنبه. ثم كنخلطوا الخليط ديالنا جيدا حتى كيدخل لينا جيدا. ثم كنضيفوا الدقيق. هنا بالنسبه للكميه ديال الدقيق انا هنا غادي نضيف 2 كيسان ديال العنبه ديال الدقيق. وهنا بالنسبه للدقيق كيبقى لكم على حسب الخليط طبيعه الحال كتضيفوا الدقيق تدريجيا. ثم كتخلطوا الكيك يعني هكذا يجيكم الكيك خفيف، لأن الدقيق كتبقى على حسب النوعية. أهم حاجة أنه يكون ديال الحلويات، يعني يكون من نوعية جيدة. ثم يعني ملي كنخلطوا الخليط ديالنا كنضيفوا له 2 أكياس ديال الخميرة ديال الحلوى، يعني كل واحد كيوزن 8 غرام في المجموع، 16 غرام ديال الخميرة ديال الحلوى اولا البيكين باودر. ثم كنخلطوا الخليط ديالنا جيدا، كيجي الخليط على هذا الشكل هذا، يعني كيجي خفيف ما كيجيش ثقيل نهائيا. وكنضيفوا له هكذا واحد معلقه صغيره ديال الخل، يعني كاضافه اخيره للكيك ديالنا. بالنسبه للخل كنخلوه هو اخر حاجه كنضيفه، وكنخلطوا الكيك ديالنا او الخليط الكيك ديالنا. ثم كناخذوا مول، انا هنا خديت هذا المول هذا، نتوما يمكن لكم تاخذوا اي مول عندكم طبيعه الحال، يعني بالنسبه للمول كديروا اي مول مضفر عندكم. كدهنوا بشويه ديال الزبده وكترشوه بسكر زايد اولا سكر خالتي، وكترشوه كذلك بالقشره ديال الحامض ولا بالقشور ديال الحامض، وكديروا فيه الخليط ديال الكيك وكديروا هكذا خطوط بهذا الشكل هذا، يعني باش هكذا يجيكم الكيك ملي كيطيب يعني يجيكم طبقه واحده، ما تجيكمش جهه يعني طالعه وجهه هابطه. ثم كتدخلوه للفرن اللي كيكون بارد مسخن فقط يعني اولا مشعول فقط
من التحت على 180 درجة حتى كيطيب لكم الكيك، وكتشوفوا أنه يعني بدا كيتحمر، عاد أنكم كتشعلوا من الفوق باش هكذا يتحمر في الوجه ديالو. أنا هنا دخلت الكيك ديالي يطيب، غادي ندوز أنني نوجد لاصوص ديالي باش هكذا تبرد. بما أن يعني الكيك يطيب كناخدو هكذا كاسرونة كنديرو فيها كاس صغير ديال الماء، وكنزيدو عليه 3 ديال المعالق كبار ديال سكر سنيدة اولا سكر خفيف. وهنا بالنسبه للحلاوه كتبقى لكم على حسب الذوق، يمكن لكم تزيدوا من الكميه ديال السكر اولا تنقصوا منها على حسب الذوق ديالكم بطبيعه الحال. ثم كنضيف هكذا معلقه كبيره ديال النشا اولا ديال المايزينا، الا ما كانتش متوفره عندكم يمكن لكم تعوضوها بالدقيق يعني الفورص. ثم كنضيفوا معلقه كبيره ديال العصير ديال الحامض، ثم كنخلطوا الخليط ديالنا جيدا وكنوضعوه على نار اللي كتكون متوسطه مع استمراريه التحريك حتى كتبقى لينا هاد الكريمه هادي. ثم كنزولها من ديك الكاسرونه كنوضعوها هكذا فواحد الزلوحه بهذا الشكل هذا، ثم كنضيفوا ليها كاس ديال الياغورت بالنكهه ديال الفاني. انا هنا درت هاد الياغورت هذا اللي كيجي هكذا عاقد يعني كما كتلاحظوا. ثم يعني بالنسبه للكثافه ديال الياغورت يعني استعملوا اي ياغورت، اهم حاجه انه يكون بالنكهه ديال الفاني اولا بالنكهه ديال الموز، صراحه راه كيجي زوين بزاف. ثم كنخلطوا الكريمه ديالنا جيدا، ثم ملي كنخرجوا الكيك ديالنا كنخليوه حتى كيبرد تماما في المول. ثم عاد اننا كنزولوه وكنوضعوه كده في طبق ديال التقديم وكنزينوه بهاد لاصوص هادي اولا بهاد الكريمه هادي. بالنسبه للكريمه كندخلوها للثلاجه حتى كتبرد يعني جيدا وكتجي عاقده يعني كتجي متماسكه فوق داك الكيك، صراحه كتجي روعه جدا وفي نفس الوقت كتجي خفيفه. بالنسبه للكيك صراحه راه كيجي خفيف وكيجي رائع جدا. بالنسبه يعني الكيك كيجي بالنكهه ديال الحامض يعني يعني كتجي فيه ديك الريحه ديال الحامض وديال الياغورت، صراحه كتجي زوينه بزاف يعني كيجيو واحد المذاق اللي هو زوين بزاف. بالنسبه لي كيجي خفيف يعني كيجي هكذا هشيش وما كيجيش يعني ناشف نهائيا، ومع ديك لاصوص اللي كنديرو فوق منه صراحه كيجي روعه جدا. يعني بالنسبه للكيك كيجي بنكهه الحامض، وكذلك بالنسبه للكريمه كنجي بالنكهه ديال الحامض ومع النكهه ديال الفاني، صراحه كتجي زوينه بزاف. كنتمنى هاد الوصفه هادي اولا هذا الكيك هذا انها تنال الاعجاب ديالكم، ولا عجبتكم ما تنسوش انكم تشاركوها مع الاصدقاء والعائله، وكذلك انكم تدعموني باللايك وبالتعاليق، وكذلك انكم تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس باش هكذا يوصلكم كل ما هو جديد. اذا ما عليا الا نقول لكم السلام عليكم الى فيديو جديد ان شاء الله مع وصفه جديده. مع السلامه.